السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بلا بروبابيليتي ديال السيمستر 2 اللي غادي نخدم فيه ان شاء الله واحد الاكزامان. ندير لكم الكوريكسيون ديال الاكزامان اللي هو سو فورم دو KCM ديال البروف عايشة زربيت الخاص بكلية الاقتصاد FSGES أكادير ابن صهر. على بركة الله نبداو هاد الاكزامان هذا. دونك نبداو بالاكزيس نيميرو واحد. اكزيس نيميرو واحد قال لك لو كود d'entrée d'un immeuble est composé de deux lettres de l'ensemble A, B, C, D suivi d'un nombre de 4 chiffres. دونك هنايا عندنا واحد الكود ديال واحد ليموبل. هاد الكود كيتكون من حروف وارقام. دونك عندنا اول حاجه جوج ديال الحروف دو لتر سويفي باش سويفي بواحد 4 ديال لي شيفر. بالنسبه لهاد لي لتر راه كيكون لونسومبل اش واحد من هادو، اما ا بي سي دي، هادو هما الحروف اللي كنديرو بهم. وبالنسبه لي شيفر راه باين، لي شيفر راه من لي شيفر بوغ لي شيفر راه باينين. لي شيفر راه كاين لي شيفر اللي كاينين راه من 0 حتى ل 9، هادو هما لي شيفر اللي كاينين. دونك هاكا مفهوم. دابا حنايا قال لك شنو هما لي بوسيبيليتي هنا ما قاليش ليا اول حاجه شنو هما لي بوسيبيليتي. نبداو بديك سميتو. دونك هنا اول حاجه باش تفهموا قال لي متبوعه دي لتر اي دي شيفر. دونك غتكون يعني غيكون الضرب. ملي كيقول لك اي راه الضرب، ملي كيقول لك او راه الجمع. دونك نبداو بلي لتر. هما لي لتر اللي عطاونا ا بي سي دي. شنو هما الاحتمالات اللي كاينين؟ اول حاجه كنشوف ديما كيعطيني بحال هادشي هاد لاناليز كومبيناتوار، غادي نشوف واش كاينه لا ريبيتيسيون، واش كاين لوغدر كتحترم. اول حاجه هنا ما قاليش ليا لا اوغدر لا ريبيتيسيون، يعني كيلكو سوا هاد لي لتر هادو، هاد الحروف هادو. ممكن مثلا راه ممكن باغ اكزومبل ندير ا ياك، ممكن ندير بي، يعني شنو راه كاينه لا ريبيتيسيون كاينه. اوسي راه مو الا درت ا بي راه ماشي هي بي ا بي راه ماشي هي بي يعني لوغدر كاين، يعني عندنا هذه ديسبوزيسيون اوردوني افيك ريبيتيسيون. دونك ديما ديسبوزيسيون اوردوني افيك ريبيتيسيون كنخدموا بهذه الطريقه ان اس بي. ان هو لونسومبل فوندامونتال. شحال في هذه، شحال من حرف عندي ان كتساوي 4. او بي هو الاليمون اللي كنشدو غير جوج ديال الحروف، يعني هذه غتكون 4 اس 2. ها هي هذه ديال لي لاتر. دابا نمشيو نشوفوا لي شيفر لا ميم شوز. يعني هاد 4 الارقام راه ممكن يكونوا 0 0 0 0، ممكن يكونوا مثلا 1 1 1 1، يعني لا ريبيتيسيون كاينه. وممكن ايضا نديروا لوغدر اي سميتو، الا مثلا الا درت 0 0 0 1 راه ماشي هي 1 0 0، يعني كنحترموا لوغدر، يعني ميم شوز غنخدموا بان اس بي. حنا لونسومبل فوندامونتال شحال فيها ان تساوي 10، ولونسومبل اللي تنشدو منها كنشدو منها 4، دونك يعني 10 أس 4. ها هما بوسيبيليتي ديال لي لتر، ها هما البوسيبيليتي ديال لي شيفر. دونك هنا قال لك عندنا اي، راه كاتبين هنا اي سويفي دو، يعني اي يعني خصنا نديرو الضرب، يعني غنشدو 4 أس 2 نضربوها في 10 أس 4. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دونك فين هو الجواب الصحيح؟ هو سي. ها هو سي. شو دابا الكيستيون نيميرو 2. قال لك نو نومبر دو كود كومبورتون دو لتر ديستانكت. يعني دابا الارقام باقي هما، يعني الارقام ما قال لي والو، الارقام ديما غنبقى خدامين غير بهادي، ولكن بالحروف قال لك جوج الحروف ديستانكت، يعني ان هادي ما كايناش، يعني ان لا ريبيتيسيون ما كايناش. شنو كاين لوغدر باقي كاين، يعني لوغدر كاين ولكن لا ريبيتيسيون ما كايناش. دونك هذه ديسبوزيسيون اوردوني ولكن سون ريميز ولا سون ريبيتيسيون. دونك باش غنخدموا بلارونجمون ا بي من ان، يعني ا 2 2 2 4. بالنسبه للارقام ما قالوا حتى حاجه، باقي هما، يعني كاينه لوغدر وكاينه لا ريبيتيسيون. دونك يعني غير بلاصه دابا هادي هاد ا اس 2 4 مضروبه في 10 اس 4 ديال الحروف اللي غتبدل، ماشي نخدم بهادي، نولي خدام بالارونجمون. دونك الجواب الصحيح هو ا 2 4 في 10 اس 4.
دونك ا 2 4 10 اس 4 هي بي. شو question numéro 3. Question numéro 3, le nombre de codes comporte deux lettres identiques. يعني هذا الكود هذا كيتكون غير من دو لتر ايدونتيك، يعني ان هاد الارقام باقي هما تبدلوش، يعني بقى ديما خدام ب 10 اس 4، ولكن الحروف قال لك دو لتر ايدونتيك. شنو هما دو لتر ايدونتيك؟ يعني اما غتكون عندي ا ولا غتكون عندي بي بي ولا تكون عندي سي سي ولا تكون عندي دي دي ايدونتيك. دونك يعني شحال من بوسيبيليتي كاين؟ 4. دونك 4 مضروبه في 10 اس 4 هذه باقي هي. دونك هذا هو الجواب الصحيح. دونك ها هي الا كتلاحظوا هي اف 4 في 10 اس 4. اوسي دي لان 1 اس 1 راه هو 1، يعني تبقى لي 4 في 10 اس 4 تدي صحيحه. علاش؟ لان 1 راه ماشي غير زايد، ما عندوش شي دور تماك. دابا كيستيون نيميرو 4. لو نومبر دو كورت كومبورتون دو لتر ايدونتيك. عفوا هنا الجواب غلط. ها هو بالنسبه للكيستيون 3 عندنا اف وعندنا 4 عندنا دي. هذا كيستيون 3 هو الجواب ديالو. عفوا دونك كيستيون 3 ها هو اف و دي دو نومبر ايدونتيك. دابا نشوفو كيستيون نيميرو 4. قال لك لو كود كومبورتون دو شيفر ديستانكت. كاين دو شيفر اللي هما ديستانكت. دابا نمشيو لي شيفر ديستانكت، يعني الحروف باقي الحروف بالنسبه للحروف راه باقي نيت 4 اس 2. يعني كيفاش 4 اس 2؟ يعني كاين لوردوني وكاين لا ريبيتيسيون. ولكن بالنسبه للارقام نو، قال لك ديستانكت، يعني ما كاينش لا ريبيتيسيون. يعني ما يمكنش امبوسيبل ندير مثلا 0 0 0 ولا ندير 1 1 ولا مثلا امبوسيبل باش نعاود الرقم، باش الرقم يتعاود. دونك ما غاديش تعاود الرقم، ولكن كاين لوغدر. مثلا خصني ندير 1 2 3 4 ياك، ولكن ما نديرش 1 1 2 3 4 هذه ما كايناش. يعني لا ريبيتيسيون خصها ما تكونش، يعني الحروف خاص يكونوا مختلفين. اوسي لوغدر راه مهم، لانني مثلا اذا درت 1 2 3 4 راه ماشي هي 4 3 2 1، راه ماشي بحال ماشي هي. يعني دابا غنخدموا بلاغونجمون. لاغونجمون هي 4 من 10. دونك يعني الجواب الصحيح هو 4 اس 2 عفوا في ا 4 من 10. دونك هذا هو الجواب الصحيح. لان الحروف باقيين هما يعني حروف اللي هما يقدروا يكونوا ايدونتيك كيلكو سوا، يعني يقدروا يكونوا مشابهين يكونوا مختلفين كيف ما كانوا. رجعوا لديك الحاله الاولى. دونك هنا الجواب قلنا 4 اس 2 في 10 في ا. دونك فين هو الجواب؟ هنايا ها هو الجواب هو او. هي 4 اس 2 في ا 4 من 10. دابا كيستيون نيميرو 5. لو نومبر دو كود كومبورتون دو لتر ديستانكت. هاد لو كود كيتكون من دو لتر ديستانكت سويفي دان نومبر دو 4 شيفر ديفيرون. يعني ان لي شيفر راه ديفيرون، وحتى لي كود هادوك لي شيفر ديفيرون حتى لي لتر شي ديفيرون. دونك الا كانوا ديفيرون دونك غنخدموا بالارونجمون. ديفيرون فيهم بجوج غنخدموا بالارونجمون. غنخدموا في الارونجمون بالنسبه لي نومبر والارونجمون بالنسبه لي لتر. يعني الجواب الصحيح هنا هو ا. ديفيرون يعني ديفيرون بالنسبه لي لتر كنخدموا بهادي، او ديفيرون بالنسبه لي شيفر كنخدموا بهادي. يعني بجوج من الارونجمون ا 2 من 4 مضروب في ا 4 من 10. دونك الجواب الصحيح هو ا وهذا. شوفوا دابا اكزرسيس 2. اكزرسيس 2 30% de candidats présentent à un concours de recrutement C1 contre 70% en concours C2 qui se déroule en même temps. S'il passe le concours C1, la probabilité qu'il échoue est de 45% contre 20% s'il passe le concours C2. Un candidat est choisi au hasard. Donc هنايا هذه probabilité conditionnelle، يعني خصني ندير لابغ بوندوري، خصني نديرو لابغ بوندوري. دونك هنايا قالوا لي كاين دو كونكور سي 1 و سي 2.
دو كونكور سي واحد و سي دو. دونك قال لك ان 30% دو كانديدا se présentent au concours C1 يعني لا probabilité ديال هذا هو 0.3 هي 30% نخدم سميتو proportion 30% 0.3. باغ كونتر ديال C2 0.77% يعني 0.7 هي 70%. دونك دابا هاد لي كانديدا اللي كيدوزو لي كونكور مثلا سي واحد عنده جوج بوسيبيليتي اما ايشوي واما ريسيت ولا كينجح échouer ou la réussite. Aussi pour C2 إما échouer ou la réussite. Donc قال لك دابا إلا مثلا واحد لو كانديدا باسي لو كونكور C1 la probabilité qu'il échoue est de 45%. إلا دوز C1 la probabilité باش échouer باش يسقط ولا باش ما ينجحش هي 45% يعني 0.45. Par contre إلا دوز C2 لا بوسيبيليتي باش لا بروبابيليتي باش يشوي هي 20% يعني 0.2. دونك حنا كنعرفوا واحد القاعده كتقول لك بان في لاغبغ بوندوري هادوك لي زيفينمون اللي كيكونوا في ميم برونش راه كيكون لا سوم ديالهم كيساوي واحد يعني اوتوماتيكمون راه هادي غادي تكون 0.55 0.55 وهادي 0.8 دونك هذه هي لاغبغ بوندوري. دابا السؤال الاول كيستيون 6 لا probabilité qu'il passe le concours de C1 شنو هي لا probabilité qu'il passe le concours C1 هي هذه هي اصلا عطينا كاع في المعطيات يعني 0.3 راه كاين في المعطيات ها هو 30% de candidats se présentent à concours de recrutement CA. يعني la possibilité ou la probabilité باش يباسي C1 هي 30% يعني 0.3. دونك اوتوماتيكمون راه سال الجواب هو الدي ها هو الدي 0.3 هي هذه الدي 0.3. دابا كيسيون 7 sachant que le candidat a passé le concours C2 la probabilité qu'il réussisse قال لك بان الكانديدا a passé le concours C2 يعني غنشوفوا دابا C2 ها هو C2 هو هذا شنو هي probability باش يريوسير. دونك هنايا يعني غنحسبوا la probabilité de réussir sachant qu'il est passé le concours C2 هذه شنو هي راه هي هذه 0.8 راه معروفه في الاغبغ 0.8. دابا هذا مثلا هذه راه هي la probabilité de l'échouer sachant qu'il est passé C1 هذه 0.55 هي la probabilité de réussir sachant qu'il est passé C1 هذه هي la probabilité de échouer sachant qu'il est passé C2 هذه هي la probabilité de réussite sachant qu'il est passé C2 يعني هذه 0.8. هذا الشيء راه في الاغبغ هذا الشيء راه باين هذا الشيء معروف هذه كاع ما كيحتاجش حساب ديريكتومون كتجبدو غير من الاغبغ. دونك الجواب الصحيح هو 0.8. نقلبوا على 0.8 ها هو الجواب هو ها هي 0.8. كيسيون 9 لا probabilité qu'il échoue هذه probabilité totale ولا probabilité composée la probabilité de l'échouer. دونك هذه شنو كتساوي هي دونك هاد لان هاد الايشوي فيها جوج حوايج فيها ايشوي في الكونكور 1 ايشوي في الكونكور 2 يعني كاين دي زيفينمون يعني خصني ندير لا سوم ديالهم يعني اول حاجه شنو هي لا probabilité de C1 intersection de E l'échoué زائد la probabilité de C2 intersection de l'échoué. شي راه كاين علاقه غير علاقه ديال الكور يعني ها هما الايشوي كنمشي للبلاصه اللي فيها الايشوي ها هي تنجمع هادو ها هما وهادي ها هي. دونك هذا هو لا بروبابيليتي توتال ديال الايشوي. دونك نديرو هكا ها هو هذا هو سي واحد انترسيكسيون ديال هادي لان هادي قلنا هي هذا نفس الشوز. دونك غنجيو نحسبوها. دونك لا بروبابيليتي دو ليشوي هادي شنو كتساوي هادي راه هي هادي فوا هادي لان دي زيفينمون انديبوندون هادي فوا هادي يعني هي لا probabilité de C1
fois la probabilité هذه شنو هي هذه probability de échouer sachant qu'il est passé concours C1 هي وبنفس الشوز بالنسبه لهذه غير بلاصه هنا بلاصه C1 درت C2 هي la probabilité de C2 يعني هذه fois la probabilité de هذه اللي هي هذه fois la probabilité de échouer sachant qu'il est passé le concours C2 نجي نحسبوها probabilité de l'échouer donc بالنسبة probabilité du C1 هي 0.3 probabilité de qu'il échoué sachant qu'il est passé C1 هي 0.45 كنجبدها من الطابلو من هذا 0.45 زائد probabilité de C2 هي 0.7 probabilité ديال échoué sachant qu'il est passé C2 هي 0.2 نضربوها 0.2 دونك إلا حسبنا هادي تعطيني 0.275 الجواب هو 0.275 نقلبو على 0.275 دونك الجواب الصحيح هو ها هي. نمشيو دابا لكيسيون نيميرو 8 لو كانديدا ا ريوسي le candidat a réussi نجح la probabilité qu'il ait passé le concours C2 قال لك أن le candidat a réussi le candidat a réussi quelle est la probabilité de passer le concours C2 le candidat a réussi le candidat نجح شنو هي la probabilité باش يباسي le concours C2 donc هذه probabilité conditionnelle اش كتعني هي la probabilité de C2 sachant qu'il est réussi هي هذه لأنه هو قال لك شنو هي la probability باش يدوز C2 علما بأنه ناجح يعني راه ديجا حنا عارفين بأن ليفينمون ديال الريوسيت راه محقق دونك هذه probability conditionnelle دونك هادشي غنخدمو بلا فورميل دو بايس لا فورميل دو بايس كتقول لك هي ديال la probabilité de C2 intersection de R la réussite مقسومة على la probabilité de la réussite دونك هذه شنو هي هذه راه هي هذه هي la probabilité de C2 fois la probabilité de R sachant C2 العكس هكا كنديرو ديما وبالنسبة لهذه هي لا probabilité totale de R يعني بحال هكا نيت غنشدو هي probabilité de R de C1 intersection de R زائد la probabilité de C2 intersection de R حسابا نحسبو غير ديال كنشدو غير ديال R ها هما لا probabilité totale de R هي هادي كنشدو غير ديال R العكس وديال بالنسبة لهادي يعني هذا زائد هذا دونك نجو نحسبو دونك probabilité ديال C2 probabilité ديال C2 هي 0.7 دونك يعني 0.7 لا probabilité de R sachant C2 هي 0.8 هي هذه ضربها 0.8 هذه شنو هي هذه شنو هي هذه هي نيت هذه نيت دابا هذه هي la probabilité de C2 fois la probabilité de R sachant C2 عفوا هذه C1 هذه هي هذه ديال C2 هي la probabilité de C2 fois la probabilité de R sachant qu'il est passé C2 ولا شدو ديريكتومون شدو 0.3 في 0.55 زائد 0.7 في 0.8 دونك 0.3 0.55 زائد 0.7 في 0.8 دونك إلا جينا حسبناها غادي تخرج ليا 0.65 و 0.3 في 0.55 غادي تخرج ليا 0.725 هكا كتخرج ليا
دونك نجيو نحسبوها غتخرج لنا 0.772. كاين ارقام ولا فاصله؟ دونك نشوفوا واش كاينه في الاختيارات. دونك كتلاحظوا شنو كتبان لينا. هذا تلاحظوا كتبان لينا ها هو جواب دي. هاد دي راه هو شنو كاين في الدي؟ الدي راه هي نيت هذه كتبان لينا هذا 0.56 على 0.725. هي 0.56 على 0.725، يعني الجواب الصحيح هو الدي. دابا نشوفوا exercice 3. Une pièce de monnaie est faussée de sorte que chaque fois qu'on la lance, la probabilité d'obtenir face est de 0,3. On lance cette pièce 9 fois de suite de manière indépendante et on note x variable aléatoire égale au nombre des faces obtenues. Donc la loi de x شنو هو؟ دونك هنا اول حاجه كتلاحظوا بان كاين عندنا 9 اكسبيريونس، يعني ان ان كتساوي 9. وعندنا بياس دو موني. بياس دو موني راه فيها جوج حوايج، يعني دو ريزلتا بوسيبل، اما غادي يكون عندنا فاس ولا يكون عندنا بيل. هو قال لك لا بروبابيليتي ديال الفاس كتساوي 0.3، يعني بي كتساوي 0.3. دونك شنو هو هذا؟ دونك عندنا بليزيور اكسبيريونس ان اكسبيريونس وعندنا دو ريزلتا بوسيبل سكسي ولا échec. Donc هذا loi binomiale. Donc c'est une loi binomiale. C'est une loi binomiale. Donc loi binomiale شنو هما لي كاركتيرستيك ولي بارامتر دو لوا بينوميال؟ كنعرفوا ان لوا بينوميال واحد اكس كيساوي لوا بينوميال توجور راه كيكون ان بي. ان هو 9 و بي 0.3. دونك 9 0.3 ها هي، يعني الجواب الصحيح هو بي. شوف دابا كيسيون 11. Question 11, la probabilité d'obtenir face 2 fois uniquement. Donc هادو العلاقة ديال la probabilité بالنسبة لي لوا بينوميال. العلاقة ديال la probabilité بالنسبة للوا بينوميال. دونك تنعرفو بالنسبة للوا بينوميال ملي كيقول لي كالكيلي مثلا probability دو اكس ايكال مثلا واحد العدد كا كيلكو سوا ا كا اكس صغيرة كيف ما كان. دونك شنو هي الكومبينيزون دو كا parmi n p اس ك في واحد ناقص p n اس n ناقص ك. دونك هذه هي. هو قال لي يحسب لي لا بروبابيليتي ديال جوج. دونك يعني لا بروبابيليتي دو x ايكال ا 2. لا بروبابيليتي دو x ايكال ا 2. دونك يعني هي سي جوج n هو 9 جوج من 9 بي هو 0.3 يعني 0.3 أس 2 وواحد ناقص بي هي واحد ناقص 0.3 هي 0.7. 0.7 9 ناقص جوج هي أس 7. دونك هذه هي النتيجة. المهم نحسبوها نشوفوا واش حاسبينها ولا ما حاسباهاش. دونك انا ما دارت لا كالكيل ديالها. الا كتلاحظوا فين هو الجواب الصحيح؟ هو هذا هو السي. هو السي ها هو. هي السي جوج من 9 هي 0.7 أس 7 0.3 أس 2. راه غير هي قلبت هاد الجوج هادو قلبتهم حيت هذا الضرب ماشي مشكل. سبقتي هذا ولا هذا ولا هذا كي بحال هي دايره سي جوج 9 0.7 أس 7 0.3 أس 2. دونك هي هادي. دونك الجواب الصحيح هو السي. هي دابا كيسيون 12. لا probabilité d'obtenir face 2 fois au plus. كاين لا probabilité d'obtenir face 2 fois او راه هادي او بليس 2 fois او اكثر، يعني جوج ولا اكثر. اش كتعني هادي جوج ولا اكثر؟ يعني هنايا غنحسبوا لا probabilité دو اكس خاصو يكون اكبر من او تساوي 2، لاني قالت لك جوج او اكثر. جوج او اكثر شنو هما الاكثر من جوج؟ اما جوج ولا ثلاثة ولا أربعة ولا خمسة ولا ستة ولا سبعة ولا 9، يعني جوج أو أكثر. دونك هادي شنو كتساوي؟ حنا دابا ان عدد غير محدود، يعني ما نقدرش نعرف شحال بالضبط. دونك حنا باش نسهل عليه الحساب هادي راه كتساوي واحد ناقص ليفينمون كومبليمونتير. شنو هو ليفينمون كومبليمونتير؟ هو بي دو اكس غادي يكون أصغر قطعا من جوج.
شنو هو الحدث المضاد؟ حنا بغينا البروبابيليتي ديال الارقام ديال لي فاريابل اليوا ديال الاكس اللي هما كيساووا ولا اكبر من جوج ايكال او بليس دو دو، يعني اما جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه ولا سته ولا سبعه 8 ولا 9. دونك شنو هو الحدث المضاد ديالهم؟ الحدث المضاد ديالهم هما دوك لي زاليوم اللي داخلينش اللي هما صفر وواحد. دونك يعني غنديرو واحد ناقص هذا واش نحسبوها. دونك يعني واحد ناقص، دونك شنو هما لي زاليوم هادو اللي كاينين هنا؟ هنا اما لا بروبابيليتي دو اكس ايكال زيرو زائد لا بروبابيليتي دو اكس ايكال 1. دونك مزيان دابا نديفلوباو هادي. دونك يعني واحد، دونك نفس نطبقوا هاد العلاقه هنايا. دونك هادي نبداو بالاولى. اول حاجه غنحيدو القوس، حيدنا الاقواس، هاد الزائد غتولي ناقص، زائد غتولي ناقص. يعني الاولى نبداو ديال صفر. صفر عندنا سي صفر من 9 بي والصفر يعني 0.7 والصفر كي عفوا هادي 0.3 بي 0.3 كي 0.7 0.7 أس 9 ناقص صفر هي 9 هي الأولى ناقص ديال واحد مش شوز هي سي واحد من 9 0.3 أس واحد 0.7 8 ناقص 9 ناقص واحد هي 8. دونك هكا تخرج لينا. شوفوا فين هو الجواب الصحيح. المهم بالنسبه لهذه راه هي واحد، هذه راه كتساوي واحد. ديما ملي كيكون عندي واحد اكس والصفر راه ديريكتومون كتساوي واحد، يعني ان هذه واحد، يعني نقدر ندير غير سي صفر 9 هذه اكسيتيرا. دونك شوفوا الجواب الصحيح هنايا غادي تلاحظوا هاد بي ها هي واحد ناقص صفر كومبينيزون صفر 9 في 0.7 أس 9 هذيك 0.3 صفر ما دازش لي راه كتساوي واحد، وهنا ناقص ديال واحد هي سي واحد من 9 0.3 أس واحد 0.7 أس 8 داكشي اللي تخرج لينا. دونك الجواب الصحيح هو بي. شو دابا الكيستيون 13. Question 13, la probabilité d'obtenir face deux fois au plus. face deux fois au plus. هنا شنو او بليس يعني على الاكثر. دو بليس يعني كتعني على الاكثر. دو بليس هي على الاكثر يعني على الاكثر. دونك شنو هي دو بليس؟ كتسمعوا كلمه دو بليس يعني ملي كيقول لكم دو فوا او بليس على الاكثر يعني نحسبوا لا probability دو اكس اصغر من او تساوي 2. لا probability دو اكس اصغر من او تساوي 2 يعني خصها كتكون اصغر من او تساوي 2 لان قال لك على الاكثر جوج. على الاكثر جوج ما عنديش نفوت جوج يعني اما كان صفر واحد وجوج. دونك يعني هي لا probability دو اكس ايكال 0 زائد لا probability دو اكس ايكال 1 زائد لا probability دو اكس ايكال 2. لا مش شوز نعوضوا الكومبينيزون ديال هادي هي راه النسبه ديال واحد وجوج راه ديما حسبناهم هما نيت هادو هما لقينا صفر 9. المهم هادي واحد 0.7 أس 9 زائد ديال واحد سي واحد من 9 0.3 أس واحد 0.7 أس 8. وبالنسبه ديال اكس 2 راه ديجا حسبناها هي حتى هي نفس الشيء راه كلشي ديجا حسبناه هي سي جوج من 9 0.3 أس 2 0.7 أس 7. دونك هذا هو الجواب. دونك عندنا لا سوم ديال 3. دونك نقلبوا لا بون ريبونس فين هي. دونك نقلبوا على بون ريبونس فين هي. دونك ها هي اف. لاحظوا اف ها هي 0.9 أس 9 هو ديال واحد سي واحد من 9 0.3 أس واحد 0.7 أس 8. ها ديال جوج سي جوج من 9 0.3 أس 2 0.7 أس 7. دونك الجواب الصحيح هو اف اللي داكشي اللي لقيناه هو. دابا كيستيون 14. La probabilité d'obtenir plus d'une fois face. La probabilité d'obtenir plus يعني أكثر ملي كيقول لك ديما أكثر بلس 2 قال لك بلس 2 1 يعني لا probability دو إكس غيكون أكبر قطعا من واحد. بلس 2 1 يعني واحد ما داخلش أكبر قطعا من واحد. دونك هنا غنخدمو
بليفينمون كومبليمونتير، لاني ما جيتش نعرف كاين بزاف، راه كاين 2 3 4 بزاف عندي ديال الحسابات، ما عنديش نضيع وقتي في الحساب. دونك ليفينمون كومبليمونتير، ليفينمون كومبليمونتير هو واحد. شنو هما الحوايج اللي ما داخلينش هنايا؟ كنقول اكبر قطع من واحد يعني صفر وواحد ما داخلينش، يعني ناقص لا بروبابيليتي ديال اكس، لا بروبابيليتي دو اكس غيكون اصغر من او تساوي واحد، لانه ملي نقول اصغر من تساوي واحد يعني صفر وواحد هما اللي داخلين، اما هنا صفر وواحد ما داخلينش، يعني هي واحد ناقص هادشي ديال صفر وواحد، وصفر وواحد راه ديجا حسبتهم هادو هما لاصوم ديالهم، يعني هذه هي لا probabilité de x égale à 0 زائد لا probabilité de x égale à 1. دونك كتساوي لا probabilité، دوك نحيد الأقواس، هي لا probabilité de x égale à 0 ناقص لا probabilité de x égale à 1. وهي هذه راه نفسها غادي تخرج لي نيس، هذه هي نيس، هذه تخرج لنا نيس، يعني تخرج لنا نيس، هذه اجي نعوضوها تخرج لنا نيس، هي نفسها راه نفس بحال دونك نفسها. دونك الجواب الصحيح هو، نقلبوا على الجواب الصحيح، الجواب الصحيح هو بي، ها هي بي، هي واحد ناقص صفر تسعود صفر سبعة، هاد البروبابيليتي ديال صفر على البروبابيليتي ديال واحد. دونك مفهوم. دابا نمشيو لإكزيس نيميرو 4. Soit x une variable aléatoire qui suit une loi hypergéométrique. Loi hypergéométrique. Donc les valeurs prises par x. شنو هما les valeurs prises par x؟ هو ديك n صغيرة، لأن اللوا hypergéométrique، اللوا دي hypergéométrique، واحد x كيسوي لوا hypergéométrique ديما كتكون n كبيرة n صغيرة p. دابا ان صغيره هما لي فالور بريز، يعني لا طاي دو شونتيون، يعني شنو هما لي فالور بريز؟ راه ديما كنخدموا بعدد صحيح طبيعيه، عندنا اما واحد ولا جوج ولا ثلاثه، يعني راه ديما خصكم تعرفوا واحد القضيه بالنسبه للوا ايبر جيومتريك، راه ديما كنخدموا بان ايطوال، يعني راه صفر ما داخلش، يعني هاد ان راه ما داخلش فيها صفر، يعني شنو هما لي زيليمون؟ عندي ان كتساوي ثلاثه، يعني اما كاين اما واحد ولا جوج ولا ثلاثه، يعني 3 éléments. Donc الجواب الصحيح هو C. La probabilité de P de x égale à 2. هذه la probabilité بالنسبة للوا hypergéométrique. Donc العلاقة اش كتقول بالنسبة للوا hypergéométrique؟ كتكون la probabilité de x égale à quand؟ هي الكومبينيزون de k parmi n p fois la combinaison de n ناقص k de n ناقص k n في p ناقص واحد مضروبة في p ناقص واحد مقسومة على la combinaison de n صغيرة n كبيرة. هو قال لي la probabilité du x égale à 2 x égale à 2. Donc حنا عندنا بالنسبة لهاد الفاريابل x سوي لوا hypergéométrique de paramètre n اللي هو 30 ياك n 30 هي n f1 n 20 سي 30 n 20 n صغيرة 3 و p 0.9. Donc نحسبو la probabilité de x égale à 2. Donc هي دونك حنا عندنا ك هي جوج ان في بي هي 0.9 دونك 20 في 0.9 هي 18. دونك ان صغيره ناقص ك 3 ناقص جوج هي 1. ان كبيره في بي ناقص 1 بي ناقص 1 هي 0.1. عفوا ماشي بي ناقص واحد، انا قلبتهم واحد ناقص بي، عفوا ديزولي هنايا راه واحد ناقص بي، واحد ناقص بي، واحد ناقص بي، واحد ناقص بي كنضربو في واحد ناقص بي اللي هي كيلو، دونك هي 0.1 واحد ناقص 0.9 0.1 دونك ان كبيره 20 في 0.1 هي جوج
على 22. دونك هذه هي هادشي راه يخرج ليا. دونك هكا هادشي راه يخرج ليا هنا. شوفوا دابا الجواب الصحيح فين هو. دونك الجواب الصحيح فين هو هنا. هيا الجواب الصحيح هو بي. راه هو بي واخا ما بايناش مزيان، هو بي. راه الجواب بي راه كاتبه لنا هنايا في بي كاتبين سي بي راه فيه سي 2/18 سي 1/2 على سي 2/20. داكشي نيت اللي خرج لينا هنايا. راه في بي جواب بي راه فيه نيت هذا في هاد الريبونس هذا. دونك هو الجواب بي هو الصحيح. شو دابا كيسيون دي 7. Soit if li x la fonction de répartition que la valeur de if li x égale à 0. هنا بلا ما نحسب حنا قلنا كنخدموا ب n ايطوال، يعني صفر ما داخلش. يعني شنو هي لا probabilité la fonction de répartition 0 0 ما داخلش. دونك اوتوماتيكمون if li x 0 راه كتساوي 0، يعني ا كتساوي 0 ديريكتومون كتساوي 0 حيت 0 ما داخلش. دونك نشوفوا كيسيون 18 ليسبيرونس. L'espérance, donc, بالنسبة للوا hypergéométrique لا l'espérance mathématique شنو كيساوي؟ هو n في p. n هو 3 و p هي 0.9 دونك كتساوي 2.7. 2.7 دابا هو الجواب 2.7. ها هي 2.7 ها هو. هذا هو l'espérance mathématique. D'abord la variance. Donc la variance de x. بالنسبة للhypergéométrique la variance de x هو n في p في 1 ناقص p مضروبة في n ناقص n صغيرة n ناقص 1. ممكن كنجيو نعوضو n عندنا هي 3 0.9 1 ناقص 0.9 هي 0.1. دونك مضروبة ان كبيرة هي 20 ناقص ان صغيرة 3 دونك 20 ناقص 1. جوك نديرو الحساب. إلا جينا درنا الحساب دونك غادي تخرج لينا. المهم نحسبوها. نحسبو بعدا هادي 3 في 0.9 في 0.1 يعني 0.27 مضروبة. دونك هذه هي 17 لا 19 دونك نديرو ليها الكالكيل. 0.27 مضروبة 17 لا 19 تخرج لنا 0. تقريبا 0.24. شوف واش كاينه في لي ريبونس. إلا كتلاحظوا راه هو الجواب الصحيح. إلا كتلاحظوا هو الجواب الصحيح. هو الجواب الصحيح. علاش؟ شنو دايره هنا؟ هي حطت لنا غير هذه. هي حطت لنا هذه كتبت هذه هي 17 على 19 في 0.27. هي 17 على 19 في 0.27. ماشي بالضروره راه كدير الكالكول. خصكم تردوا البال ماشي ديروا التطبيق العادي. يعني كتعطيكم غير داكشي ما محسوبش. دابا بقى لينا لا فاريونس. La variance de 3x et 2. Donc حنا واحد العلاقه هذه كيقول لك ديما ما كنبغيو نحسبوا لا فاريونس دو ax زائد b شنو كيساوي. هذه راه كتساوي a أس 2 في لا فاريونس دو x. هذه ديما هاد العلاقه معروفه كنخدموا بها. ها هو a هو 3 و b هو. دونك شنو يعني فاريونس دو 3x زائد 2 شنو كتساوي؟ هي 3 au carré في لو اكس. 3 au carré هي 9 نضرب في دي اكس هي 0.27 مضروبة 17 على 19. ها هي حسبناها. دونك 9 هذه هي 2.43 مضروبة 17 على 19.
دونك نحسبوها هي الاولى باش نتاكدوا ياك ما حاسباهاش، لان هي دايره لنا كسور ودار لنا تحساب، نحسبوهم بجوج. فاصلة 43 دونك عطاتني 2.17. 2.17 ما كاينه، ولكن كتلاحظوا هذه كاينه هي 2.43 في 17 على 19، هي 17 على 19 2.43 هي نيس هذه، بحيث قلبناهم من دوك الجواب الصحيح هو اف. نتمنى انكم استفدتوا من هذا الكوريكسيون ديال هذا ليكزامان. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، وبون كوراج للجميع ان شاء الله في الامتحانات، ورمضان كريم.